عليكم كبيداتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل ملاح و la vidéo هذه تلقاكم لاباس وبخير عليكم ان شاء الله. سامحوني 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 بزاف، راني مرقتها وعلى بالي بروحي الله غالب طولت الغيبة هذه المرة بزاف، دوكا من رمضان ما بنتش، بصح الله غالب والله غير جاوني ظروف فوق يدي، و même temps ثاني جاوني ظروفي ما نقدرش كيفاش نفهمكم. دوك نفهمكم بشوي بشوي تفهموني علاش غبت عليكم المدة هذه كامل. الله غالب، بصح واش نهي كاينين اخبار تفرح، وكاينين ان شاء الله des vidéos جايين، وكاينين des routines جايين بزاف، و même temps رايحة نفهمكم في كلش في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. واش راح نشارك معكم، جيتكم فيديو خفيف ظريف. رحت للبحر، بما انه ثاني راح نحكي لكم انه دوكا انتقلت من ولايتي اللي هي ولاية سطيف لولاية الجزائر العاصمة. دوكا راني ساكنة ثما في العاصمة، سما على بها جيت هكذا. اخر مرة كنت صورت لكم داري في سطيف، وصورت لكم كيفاش راني ديكوريتها، وصورت لكم كل التفاصيل، ودرت معاكم شوية des vidéos. ومن هذيك بعد العيد وليت رحلت لاسباب انه زوجي يخدم هنايا ومن هيه، وليت يسمى راكم على بالكم هذا لمان وهذه رحله وهذه قداش حاجة تلقاي روحك ما تقدري تصوري، ما تقدري ديري des vidéos ما والو. انا نحير في البنات هذوك اللي تلقاهم يرحلوا ويصوروا وشايطين ويصوروا. انايا ظروفي الله غالب ما سمحتليش، ما جيت نرحل وما جيت نسطالي روحي وما جيت نعاود نرتب حالتي كيما كانت، malgré ما ولاتش كيما كانت. نص الحوايج قلت لكم، نص حوايجي تاع الدار بعتهم للدثرة، ال meuble خفت ولي تكسر لي في ال voyage et cetera، الله غالب. بصح واش نهي بشوية بشوية الواحد يعاود يخلف ويعاود يوقف على رجليه. لازم الدنيا هذه فيها طيحات ونوضات، وفيها لازم ساعات تولي تعاودي تبداي من الصفر وتعاودي تطلعي، معليش الله غالب هكذا ربي مكتب لنا في الدنيا هذه. سما انايا دوكا واش راني نجوز، راني الحمد لله زدت كريت دار في Alger، وما عندي ما نحكي لكم. الديار هنايا صح غاليين بزاف، en plus ما تلقايش دار هكذا نظيفة ودار باهيه وكيما يحب خاطرك. بالعكس في سطيف تلقاي الله يبارك les choix بزاف، هنا ما تلقايش دار اللي تعجبك وتكون نظيفة وتكون parfaite كيما نقولوا. سكنت في دار الله لا يشوفكم، ما عندي ما نحكي لكم، من جهة الخماج، من جهة الحالة ماشي مليحة، ما تقدري تصوري، ما تقدري ترقدي، ما تقدري تنوضي، انتي في نفسك ما تقدريش تعيشي في الدار هذيك. en plus كريتها بالغلا، كريتها ب26 100 للشهر، وهنايا لازم تسلكي ب6 شهور، تسلكي بالعام، ماشي كيما في سطيف قادرة طيحي في عباد ولاد فاميله ولاد الله يبارك حلال يكريولك normal بشهر، يكريولك ب3 شهور. هنايا 6 شهور يا عام. وش نهي بشوية بشوية الحمد لله قدرنا نريكيبيريو صواردنا وقدرنا نعاودو نكريو في جهة اخرى، malgré دوكا وراني ساكنة الحمد لله الدار باهيه، mais كي عادت ما عنديش الدثره تاع الدار، chambre تي بعتها، كلش بعتو، كلش كلش، ما عندي دوكا لا صالون لا chambre لا والو. بصح شنية ربي يخلف بشوية بشوية. هي الدار باهيه mais ماشي دوكا راهي معمره. بشوي بشوي الواحد يعاود كيما قلت لكم يوقف على رجليه. هذه هي، اني نصور بصح راني نحكي لكم في حكاية خاطيه تصوير. مرة درت les beignets، راح نخلي لكم الوصفات في زوج، les beignets بالشاباتي. شاباتي كنت شاركتها معكم في فيديو من قبل، راح نخليها لكم في صندوق الوصف، والوصفه تاع les beignets ثاني راح نخليها لكم. قلت لكم سما هذا الفيديو اعتبروه ماشي راح نشارك معكم روتين ولا vlog، mais راح نشارك معكم واش نهي جوزت من اللي نهار خطيتكم وما زدتش حطيت معكم les vidéos حتى للدوك. سما حتى لدوكا واش راني نعقب. وسمحوا لي ثاني راني شوية مقريبيه والنفس راهو يروح لي بزاف، الله غالب. واش راح نقول لكم ثاني، سما والله غير توحشتكم، توحشتكم بزاف. وعلى بالي بلي طولت الغيبة على la chaîne، طولت الغيبة عليكم، عندي وقت ما شفتكم، ما طليت عليكم. بزاف بزاف منكم اللي راهم يبعثوا لي في فيسبوك يقولوا لي بيبيشا وين راكي روحتي، بيبيشا ولي عاودي طلقي لنا les vidéos، اليوتيوب تاعك راكي خليتيه. الله غالب، واش رايحين نديرو، الظروف كي تجيك فوق يدك ما تقدريش تخرجي وتقابليها. خلي بشوية بشوية حتى تفوت ظروفك وتعاودي توقفي على رجليك. Bon قلت لكم هذه هي، وان شاء الله les vidéos الجايين رايحين يبينوا سبب غيابي ان شاء الله، كل مرة نحكي لكم شوية. وهذه هي خواتي خواتاتي la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. اللي راهي تتفرج ولا راهي تسمع فيا خاطر راني ما حكيت حتى حاجه، ما علقتش على الفيديو اليوم. راني علقت لكم على سبب الغياب تاعي. قلت لكم رحت هنايا للبحر، كان بعيد علينا غير ب 15 minutes بالطوموبيل برك. نروحو نعقبو شوية هكذا وقت ونجيو هكذا، ديما نروحو الصباح ونروحو. هذه هي la vidéo تاع اليوم، نتهلاو في رواحكم، نشوفكم في فيديو الجاي ان شاء الله. bye bye.